نديروه. ها؟ ولكن ما نقدرش نقول لك فين ساكنه. حطي التليفون، حطي التليفون. فين غادي نحطو؟ بلاص كيتشارجي. حطي على شي كلب، شي مزود، شي مش، شي قرد. نعم، شوف. ما عندي فين نحطو، استنى. مزيان. هكذا. الو، فين هو التليفون؟ نعيطوا من الفار. والله لا جالسه كنسمعك. بلاتي بلاتي. الو، صافي، حيد حيد داك الفار، حيد، الله يحفظك، الله يكبر بك، بارك الله، شكرا شكرا. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. اذا بخير؟ الحمد لله سي الفقيه. بارك الله فيك، الله يحفظك. جزاك الله بخير، علينا وعليك الصلاه والسلام. عليك وعلى الوالده الوالد، باش كنتمناو ان شاء الله. امين امين، بارك الله فيك، الله اي حاجه كنتمناوها في حياتكم. شنو سميتك؟ سميتي ابتسام. ابتسام. شحال في عمرك ابتسام؟ 34. ها؟ 34 قريبا 35. 34 قريب، نقولي 35 باش نبقاو نتعمروا. لا لا، 34 غادي نديرهم حتى الاخر ديال العام. دابا 34 عام عندك. 34 oui. ابتسام 34 عام، فين ساكنه؟ كندور في l'Europe، l'Europe. كدوري؟ كندور. ياك ما كتسكري؟ الله يستر. ياك ما كتكمي؟ الله يستر. ياك ما كتنفعي؟ وجهي ديال هادشي. انا كنسولك كما كنسول الناس كاملين، ما قلتلكش شنو وجهك ديال هادشي، انا كنسولك. جربت بزاف ديال الحوايج ولكن لا، الحمد لله ضعفه. الضحكي. ضروري، شنو غادي ندير؟ كلشي راه كيدير التحرميات باش كيتعلم في الحياة، كلشي كيدير التحرميات باش كيتعلم في الحياة. انا ودي تعلمتي؟ تعلمت وبزاف. كنت تعلمتي كون حيدتي ديك الحديده اللي في نيفك، ديك الحديده اللي في نيفك شاده لك النفس ما مخليكش تنفسي، حيديها حيديها نصليها. عارف شنو نقول لك؟ كنت مشيت عند واحد الطبيب في اسبانيا. دابا ما تعاوديش ليا قصه حياتك. انا لا ماشي قصه حياتي، ولكن نقدر نقول لك صافي بلاش. خليني نكمل النداء ديالك، الله يرحم لك والدين. واش كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي الحمد لله. مزيان، اللهم لك الحمد. واخا، وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ بين 38 عام حتى ل 46. ها؟ 36 حتى 46. 36 حتى 46. وكيفاش بغيتي هذا الراجل يكون؟ يكون زوين اولا. يكون زوين في كل شيء، في الخلاق، في العقليه، بزاف ديال الحوايج. انا عندي واحد ال open mind. نخليك تفرج في ال profil ديالي عاد نجاوبك. Paquet ديال كيف؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شفت جن. يا ربي السلام. حتى لهاد الدرجة. ويلي ويلي ويلي، اعوذ بالله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كضحكي بحال ما خاصك خير. الحمد لله، ربي كارمني. ربي كرمك. الحمد لله. وهو كارمك كارمك، ولكن علاش ما تستريش ذاك الكرم؟ ان شاء الله كل حاجة بوقتها، step by step. أه؟ Step by step. ما فهمتش هاد step by step. خطوة كخطوه، ما عارفاش كنقولها لك بالعربيه. كل خطوة كتحتاج، بحال ملي كتكبر، ملي كتكون صغيور ياك، خاصك تكبر باش تعلم بزاف ديال الحوايج، خطوة بخطوة حتى يحمل الواد. دابا انت امي ابتسام، تا انا ابتسام، ابتسام غتسناي. ميمه وابتسام. ابتسام ابتسام ابتسام، دابا انت ابتسام، انت دابا عاد تكبري، مازال ما كبرتيش. كبرت ولكن عندي واحد في الداخل ديالي باقا صغيره، الحمد لله. شحال عندك من الداخل؟ عندي 20، ولكن كنقول لك يعني ماشي العقليه، يعني عندي واحد العقلية اللي نقدر نبقى مع الدراري والبنات ديال 20 عام وكنحس براسي عندي 20 عام، ولكن كذلك عندي 34 في السن، ولكن عندي حتى 50 في العقلية ولا 60 كاع نقولوا. كل واحد راك عارفه الفقيه، حتى كذلك انت. اجي بغيت نسولك، ياك ما انت متحوله؟ بحالاش؟ انت امراة، ها؟ كيفاش متحوله؟ حيت راه ولاو يخلعوا، راه ولاو كيتشابهوا. انت امراة. كتشوفني راجل؟ انا عاد سولتك، راه ولاو يديروا داك التحويل كامل، ما بقيتي تفهم والو، ولا يتبدل الصوت. واش بصح؟ وراه قالوا لي شي واحد لنا، قال لي واقيلا راك انت هذا وانت لا. الله يستر، الله يسترني. انا كنسولك دابا، انا كنسولك جاوبيني. لا. زعما انت امراة. معلوم. قولي والله حتى انا امراة. والله حتى امراة بالله. اويلي واش بصح؟ انا فيها. انا حيت قالوا لي هناك ناس. لا، فيها الرجوله، معلوم فيها الرجوله. انا كابره، كبرني با الله يرحمه ويوسع عليه، راجل بمعنى الكلمه، معلوم كبرني كراجل. ماشي كيف الضو. الله يرحمك يا ربي رحمة واسعة، الله يرحمك. امين. مشى في الضوء، الله يرحمه رحمة واسعة يا رب العالمين. مشيتي في الخيرات وفي الرحمات، الله يدينا في الضوء، اللهم امين. قولي لي دابا انت، الله يرحم لك الوالدين، انت تبارك الله عليك انسانه ظريفة صراحه، انا ارتحيت لك، انت ظريفة وعقليتك زوينة، وانت الله يعمر لك الدار. ربي يخليك. صراحة وصراحة انت على راسي وعيني ياك. ربي يخليك. و lesbienne، شنو هي lesbienne؟ قال لك انت lesbienne، شنو lesbienne؟ ما ال lesbienne كان يعني انا كيعجبوني العيالات. انا ما عارفاش علاش كلشي كيقول لي هادشي، كنقسم لك فمي بالله حتى كيعجبوني الرجالة. انا غير فيا ما فياش بزاف ديال الانوثة فعلا، ولكن فيا الرجولة اكثر من الانوثة، حيت ديما درت اي مستحيل باش نقدر يعني نوصل. Cioè, ti parlo in italiano, meglio? No. Ho fatto. No, per favore, so esprimermi meglio. Ho fatto di tutto nella vita per riuscire a essere quello che sono. È stato duro il percorso, però ce l'ho fatta, الحمد لله. Non è per tutti, è dura la vita. Cioè, mettici lì loro a fare quello che ho fatto io, girare di paese in paese, rischiare e far di tutto e di più. Sì, però sì, la mia dignità lo so, lo so, lo so. الحمد لله. La vita La è dura, mia lo sappiamo questa cosa. La vita è dura, sappiamo questa cosa, però non dobbiamo dimenticare che noi siamo musulmani. Dobbiamo andare alla strada che vuole Dio. Chiaro, chiaro, io sono d'accordo con te, assolutamente sì, però dico, dipende, Dio dà ogni strada a ogni persona differente, cioè Dio ti dà un percorso che tu non sai, tu non puoi giudicare, è come leggere il titolo di un libro e non sapere quello che c'è dentro. Guarda, Capisci? Senti, nessuno può giudicare di te o di qualcuno, È quello che dico. Una persona nella terra, però dobbiamo sapere che noi siamo, prima cosa, siamo fratelli tutti. Assolutamente sì. Dobbiamo amare, siamo fratelli nell'Islam. Dobbiamo Allora, amare se noi siamo stessi, fratelli, amare gli altri come amiamo noi devo stessi. Dire questa cosa. Io lo so. Ti devo dire questa cosa, tu sei musulmana, devi restare musulmana. Ma io Capito? Sono musulmana. È questa la differenza. Noi non siamo. Noi rispettiamo tutte le religioni, però noi musulmani, la donna musulmana deve essere musulmana nel suo vestito, Io nel sono tutto. Assolutamente, io sono più musulmana di quelle che si fingono musulmane. الحمد لله. كيكون عندك الخلق من الداخل كتحس بسيدي ربي يعني ملي غير باش ندير لك مثال كتحلم وهداك الشيء اللي كتحلم كيوقع. شنو هذا الشيء؟ انت اللي فقيه فسروا ليا. اش كتحلمي؟ اي حاجه كنحلمها كتوقع. شوف داك الشيء ما ايمانك بالله ولا ايماني بالله حتى واحد ما يمكن حتى واحد ما يمكن لا ولكن غير خارج هادشي يعني انا بس كنقول لك انت فسر لي انت عندك تجربه في الحياه قول لي. الله يجزيك بخير. سمعي حتى واحد ما يقدر يقول لك انت ما فيكش الايمان ولا انا ما فيش الايمان ولا الاخر ما فيش ايمان. حنا non stiamo discutendo questo. أنا بس كنقول لك قول لي شنو بالنسبه لك، هذا هو السؤال ديالي. عادي كل واحد عنده سر بينه وبين الله. معلوم انا ماشي جالسه كنقول لك السر بيني وبين الله، ولكن قول لي بالنسبه لك شنو كتشوف فيا كانسانه، هادشي اللي الانسان كنقول. الله يعمر لك الدار مخيره. ربي يخليك الفقيه، الله يسترك. الله يعمر لك الدار. الله يعطيك ما يتمنى قلبك يا ربي. امين.